اش كنتو كديروا في عين المكان؟ ولكن الشيف حنا ما كناش في عين المكان، كنا في عين سردون. وراه عين المكان اللي حصلتوا فيها كاينه في عين سردون. واش جاب عين المكان لعين سردون الشاف؟ واش جابكم نتوما لعين المكان باش تحصلوا في عين سردون؟ جابتنا عين بنادم الشاف، بقاو تابعين صلاح وفاتي داروا، صلاح وفاتي داروا، بقاو تابعيننا بالعين تلقيتونا في عين سردون اللي كاينه في عين المكان. بلاتي هاد القضية عندكم غادا توصل حتى لاوسرد. اوسرد؟ بقى كده صلاح. لا لا نعيش عيشه فل، لما احنا الكل بتسردوا انتوا لوحديكم، خدنا سرد معاكم. اصبر انت حتسرد معانا. انا مش مصدق. اسردوا يا شاف. هيسرد. ايوه. دابا بلا ما تبقاو تفزقوا عليا وقولوا لي شنو هي علاقتكم بالمرحوم؟ المرحوم disque ديال مسلم الشاف وكيمزكني الصراحة. وكنهضر على المرحوم اللي لقيناه مدفون. وا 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 انت قلتيها الشاف، مدفون يعني ميت، والميت خاصو يتدفن حيت هو ميت. انتوا عمالين تقولوا له شاف شاف، هو شاف ايه؟ عشان انا مش شاف اي حاجة. انت هتشوف معاه الاخر. هو انا الاخر ولا الاول ولا بس؟ مش فهمتوا علاش جبناكم هنا؟ باش نعرفوكم علاش قتلتوه ودفنتوه تما. ورا القضية لابساكم لابساكم، ورا خليتوا الطاكسيل ديالكم تما اللي هو البصمات بالعربية في مسرح الجريمة، ورا الانكار غادي غير يزيد يغرقكم. غرقتي قبل من الشاف. ايه اللي حصل له؟ اتشقلب كده. لا يا باشا، هو الكرسي خوابيه وتمقلب على ظهره. خوابيه وتمقلب على، يلا في داهية مش اشكال. شفتوا هادشي اللي وقع في عين المكان؟ شفناه الشاف. وديروا عين ميكا. عين ما شافت، قلب ما وجع. واحنا هنودع. واش هاد المصري من مصر؟ ومالو غيكون من زيمبابوي؟ والشاف وانا راه ما دايرة لا بيدي لا برجلي، انا راه دايرة براجلي، راه هو اللي مصاوب ومكون هاد العصابة. اها عيد عندك القضية فيها تكوين عصابة. تكوين العين ما كايناش، غادي ندير اصابه، تكوين اصابه. اش من تكوين هاد العصابة؟ عصابة تكوينيه. اذا كتكونوا عصابة، وفين كتكونوا؟ وفي راس الدرب. مزيان مزيان، كمل. شوف الشاف. انا كنشوف. حنا راه ما قاتلين ما دافنين ما شايفين ما بوزفلو، حنا راه كنا كنقلبوا على الذهب باش نبيعوه ونرجعوا المليار لمولاتو. اها القضية فيها مليار. قيد عندك يا معلم، انت فين هو اللي كيقيد المليار؟ بقينا كنقلبوا الشاف كنقلبوا، تقلبتوا علينا حنا وجبتونا هنا، والحمد لله ما غنخرجوش بيدينا خاويين حيت بان لي غير تضرب لينا المينوط. وصافي الشاف كيف قلت لك بقينا كنقلبوا شوية، بانت لينا الخاتم ديال الذهب، زدنا عفرنا شوية، بانت لينا اليد اللي فيها الخاتم، شوية بان لينا الراجل المدفون اللي يدو فيها الخاتم، وحنا نعرفوا راسنا مشينا فيها بسبب الخاتم. اش هادشي؟